يعطيكم الصحة، برافو. أنا ما زلت معاكم مشاهدينا وما زلت مع ضيافنا، عندنا des questions على الطاير. إيهاب، أنا باش نسألك أسئلة سهلة برشا مربوطة بنوعية خضرة ولا نوعية غلة ولا نوعية ماكلة، باش نعطيك شخص وتقول لي تمثله لي بماكلة معينة ولا ب fruit ولا ب légume، أنت تختاره. أول اسم باش يكون يوسف المساكني، كان يكون غلة ولا خضرة ولا un plat، شنو ينجم يكون؟ un plat، حوت مناني. يا بابا يا بابا، يحوت على اخوه، حويت عليه. مامية، تشاطروا الراي؟ حويته. حويته ولا قرين فلفل. يا بابا، قرن غزال. alors الشخصية الموالية، كان جات légume ولا fruit ولا un plat، برا خلينا soit légume والا fruit، شنو هي تنجم تكون؟ مروان تاج. مروان تاج شنو ينجم يكون؟ عبر عليه بغلة، بخضره. كعبه قارص. كعيبه قارص، حامض، يتهضم بالسهل ولا؟ شوي شوي. ولا يطيح ال tension؟ اي، شوي شوي. به، باش نعطيك اسم اخر، خليل شمام. مقرونة بالصلصه. مقرونة بالصلصه، اخترت un plat بنين. انت المقرونه بالصلصه تعني لك ولا؟ والله مخلط. مخلط. هو في مخلط، معناها كي ال plat كيكه، فهمت؟ مش واضح معناه. صحيح. مقرونة ما تعرفش بالصلصه. ما تعرفش. ها؟ ايه. نجم تعدى فيها حويجه في دار حماتك ولا حاجة هكا. زعما تعدى فيها حويجه ولا مش كسكسي بالعصبان؟ ها؟ اموره واضحه، ما يستحقش. donc الشخصية الموالية سامح الدربالي، كان جا غله ولا خضره؟ ايه، عندي برشا، ايه، سموحه، سموحه دلاعه. دلاعه مغروسه في راس الباعه، عليه؟ والله هو سامح صاحبي وخويا، ملي كان يلعب كان ديما كيكا، معناها ديما مغروم بالدلاع، donc دلاعه. دلاعه، donc تحية لسامح الدربالي. اسم اخر، اسامة الدراجي. اسامه، اسامه. اللاعب الدولي اسامة الدراجي. نجم يكون crevette، plat crevette. عليه؟ عنده carapace هكا. هو كيكة شويه. هو شوية ها réservé هكا، donc تحية لاسامة الدراجي. عمار الجمل. اوف، عمار ما ينجم يكون كان حاجة برك، يا صحن جلبان يا صحن مرمز. زعما؟ لا لا. يموت على التمخميخ. بالحق؟ لا، هو كان جاب plat شنو ينجم؟ هو قرن فلفل. قرين فلفل محرحر هكا. هو كفتاج. عجة عجة عمار، عجة بالبرقيق. يحب التمخميخ. تحية لسي عمار. donc احنا معانا اسم اخير، ياسين الشيخاوي، كان جا غله والا؟ جا غله ياسين، كعبه banane. عليه؟ غالي ومفقود. غالي ومفقود. برافو، يعطيك الصحة إيهاب، هذه كانت أسئلتنا ليك. عندي سؤال للشيف كوثر، التوفيق بين أنك تكون شيف، نعرفوا اللي هي المهنة هذه تاكل برشا وقت في الحياة، وما بين أنك تكون أم وصاحبة وربة منزل، كيفاش تنجم توفق بيناتهم؟ سؤال صعيب، على خاطر من الأول ما تنجمش توفق. donc كان ما عندكش العائلة اللي هي qui te supporte وتعطيك l'élan باش تنجم تلانسي، خاطر un projet، قبليك قلت لك انا mon bébé، c'est un bébé، وال bébé في الاشهر الاولانيين يلزموا برشا عنايه. برشا له. 24 sur 24، هكا ولا مامي؟ exactement. donc 24 sur 24 نرقد غادي. من بعد بشوية بشوية راهو تبدا عندك équipe تعمل عليها وناس تختارهم ويكونوا ي partage معاك la même vision، تنجم توفق بين الخدمة وبين ال pâtisserie وبين صغاري، même si انا لقيت حل اخر اللي هما يجوا بحذايا لل pâtisserie، donc انا هاكا عندي زوز فرد بلاصه. معناها زوز عائلات، الخدمه، عائلات، المهنة تمثل ليك عائلة وتمثل ليك معناها جزء من العائلة نتاعك والعائلة البيولوجية الصحيحه. donc زاد باهي برشا انه واحد يحاول يوفق بيناتهم. ثم معادلة اخرى باش نسالك عليها بعد ما نسال نفس السؤال الشيف طيب، هو il est papa. Donc عنده عائلة معاه، عنده صغيرات ويلزم يرعاهم، وعنده مشروعه اللي هو restaurant العلي كيف كيف. Donc كيفاش تنجم شيف بالحق؟ ونعرف عندك l'atelier royal هكا. Les ateliers du roi. Les ateliers du roi، donc اللي هو مختص في les ustensiles وال l'art de la table. l'art de la table والحاجات هذيك. شيف، كيفاش تنجم هذوما؟ والله انا الحقيقة ندور على روحي خاطر ظلمهم، suis pas toujours présent، dévoué ياسر خدمتي، l'associatif تعرف معناتها خذلي برشا وقت على حسابهم هما. لقيتهم كبروا d'un seul coup معناتها. في وقت فيسع. اي، ما الحقيقة j'ai pas fait mon devoir en tant que papa، c'était pas ممكن، كنت نجم نعمل ما خير على حساب الخدمه، ولكن باش نوفر لهم اليوم هما، باش نوفر معناتها للمشروع، كانت معادلة صعيبة برشا برشا. تحية لجيهان الأخ، معاونتك برشا. تحية لمدام جيهان. donc مدام بوهدره، العائلة راهي تكتمل باركانها الكل. يعطيكم الصحة les chefs. نعرف انا معادلة اخرى نحب نسالكم عليها، بما انكم زوز مستثمرين et en même temps des chefs، خاطر نعرف un chef ساعات صحيح يحسب لكم ويرد باله من ال gaspillage يرد باله، لكن ماهوش بعقلية المستثمر 100%. وانت chef en même temps تسيب الخيالك العنان كيف ما يقولوا، وانت محاصر بجهة اخرى بال coût، محاصر بجهة اخرى بال rendement، بال retour sur investissement. donc هذا الكل تستناه. كيفاش؟ قبل ما تجاوبوني انتم الجواب نتاعكم، نحب نسال ايهاب شنو تتوقع الجواب نتاعهم يكون؟ هو un chef و investisseur في نفس الوقت، هو صاحب المطعم وهو الشيف، كيفاش تكون المعادلة بيناتهم؟ نجم يوفق، نجم يحسب بالصحيح ويسيب روحه ويعمل créativité، والا عنده فرينوات؟ ويعطيه اكثر amour ال restaurant ولا ال pâtisserie، معناتها يعطي اكثر. ال investisseur محاسبي. محاسبي، يحب فلوس ويمشي على روحه معناها. باش يكون كريم اكثر، احنا نقولوا عبد généreux. il est plus généreux، معناها باش تلقى ال produit مشخشخ اكثر، فيه de la matière première باهيه برشا. donc c'est ce qui diffère ديما. d'ailleurs حتى كي تذوق حاجة industrielle ولا حاجة qui est faite par des pâtissiers ولا par des professionnels، c'est ce qui fait la différence. la différence بيناتهم معناها. et d'ailleurs انا je suis une cliente fidèle عند مدام كوثر، شيف كوثر. Et je peux vous assurer que c'est vraiment l'une des meilleures pâtisseries اللي عندنا في تونس.